الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غادي ندير لكم الشرح ديال بعض المواقع ديال الفورماسيون ا ديستانس، يعني مواقع تعليميه دوليه اللي كتمكنكم انكم ديروا دراسه عن بعد، يعني ديروا واحد الفورماسيون عن بعد وكتدوزوا فيها اختبارات اللي هي اختبارات اونلاين، وكاينين دروس فيديوهات، كاين دروس مكتوبه، كاين دي زيكزيرسيز، كاينين دي زيكزامان سو فون دو كي سي ام اكسيتيرا، بزاف ديال الحوايج. وفي الاخير ديال الفورماسيون الا تمكنتم بانكم تجتازوا جميع الاختبارات بنجاح، يعني يكون عندكم واحد السكور اللي هو اكثر من 60%، كتحصلوا على واحد الشهاده ديال النجاح اللي ممكن انكم تزيدوها في لي سي في ديالكم. بالنسبه للموقع اللي عندنا به ان شاء الله اليوم هو موقع عالمي معروف اللي هو ODX. ها هو الموقع ديالو odx.org. المهم تدخلوا لهذا الموقع odx.org كيخرج لكم الشكل ديالو بحال هكا. دونك هذا راه يعني مجموعه من لينيفرسيتي، الجامعات العالميه مشاركه في هذا الموقع هذا، مثلا ماساتشوستس اوف تكنولوجي، هارفارد يونيفرسيتي. هارفارد يونيفرسيتي راه معروف على الصعيد العالمي، باركلي يونيفرسيتي كارولاينا، يونيفرسيتي تكساس سيستم، بوستون يونيفرسيتي، ذا هونغ كونغ بوليتكنيك يونيفرسيتي. يعني مجموعه من الاساتذه في هاد لي زونيفرسيتي العالميه المعروفه كيقدموا دروس اونلاين في هاد الاو دي اكس. وبالنسبه للاو دي اكس لي كور لي فورماسيون اللي كيكون فيه في جميع التخصصات. المهم بالنسبه لكم نتوما ايكونومي ممكن انكم تختاروا لي كور ديال ليكونومي ولا لي فورماسيون ديال ليكونومي. دونك الطريقه ديال المشاركه ولا ديروا هاد الفورماسيون هادو، كتجيو كديروا ريجيستر، يعني باش تسجلوا في الموقع. ضروري من تسجيل في الموقع. دونك الا كان ممكن انكم تسجلوا ديريكتومون من الفيسبوك ولا من جوجل ولا مايكروسوفت. المهم كديروا الاسم ديالكم، لو نون، الايميل اكسيتيرا، وكيجيكم واحد الايميل دو كونفيرماسيون ديال الانسكريبسيون في الايميل ديالكم، كتكليكيو عليه وكتدخلوا الموقع. انا ديجا كان عندي كونت فيه، يعني ملي كتسجلوا كيخرج لكم بحال هكا. دونك هنايا كتختاروا سابجيكت. انا مثلا بغيت ايكونومي، ها هي ايكونومي اي فاينانس، كليكيو عليها. دونك كيخرج لكم لي كور ديال ليكونومي اي فاينانس اللي بغيتو تخدموهم. بزاف ديال لي فورماسيون كيخرجوا لكم، ها لي فورماسيون اللي كاينين مثلا ستاتستيك اند داتا ساينس، ام بي كوريكولم، انتربرونورشيب، بيزنس مانجمنت. يعني مثلا نبينوا لي بروغرام اللي كاينين كلهم. هما لي بروغرام اللي كاينين، لي بروغرام كلشي ديال ليكونومي. دونك نشوف هنايا الكورسز. المهم عندنا هو الكورسز، يعني الدروس، كورسز ديال ليكونومي. ها هما الكورسز، شاو all the courses. نختار مثلا واحد الفورماسيون ونديرها، مثلا باغ اكزومبل شي فورماسيون مزيانه في ليكونومي، مثلا financial market analysis باغ اكزومبل، ولا finance essential. دونك مثلا كما قلت لكم عندنا financial market analysis. ممكن تختاروا اي كورس باش تكليكيو عليه وتدخلوا للكور اللي بغيتو. باغ اكزومبل هذا واحد الكور هنا كيكتبوا لكم لونيفرسيتي اللي ملونسي هذا الكور. مثلا هذا الكور ديال اوكسفورد، يونيفرسيتي اوف اوكسفورد في بريطانيا، from poverty to prosperity. يعني مثلا هذا كور اخر مثلا behavioral economics in action ديال الجامعه ديال تورونتو. مثلا باغ اكزومبل مايكرو ايكونومكس اند بيزنس، هذا ديال واحد لونيفرسيتي. تقدروا تمشوا لي باج سويفونت. حنا تنشوفوا لا باج 2، راه كاين شحال من باج كتشوفوا الكور اللي بغيتو ولا لا فورماسيون اللي بغيتو اللي بديتو ديروا. باغ اكزومبل هذا ديال مايكرو ايكونومكس،
هذا finance for everyone ديال accounting la comptability financial development. المهم اختاروا الكور اللي بغيتو، الفورماسيون اللي بغيتو ديروها، راه بزاف. مثلا هذا ماكرو ايكونوميتريك فوركاستين، هذا مثلا ماكرو ايكونوميكس دياغنوستكس اكسيتيرا. المهم اختاروا اللي بغيتو، اختاروا اي حاجه بغيتوها. مثلا حنا غندخلوا لهذا ديال ميكرو ايكونومي، ندخل الكور كليكي عليه ندخل ليه. دونك تكليكو هنا I would like to receive email from. المهم اختاروا هذا كيبدا في لو 1 جوان. يلا بدا هذا الكورس هذا، تكليكيو عليه تدخلوا ليه. دونك suivre ce cours. دونك هنا كيخرج لكم هما لي بارتي اللي كاينين في الكور. ها هو course overview, why economics, how we teach economics, introduction to the models. مثلا هذا entrance theory. هنا unit 1 فيها consumer theory, le théorie du consommateur. المهم ها هما لي بارتي، شاك بارتي كتلقى الكور. هذا producer theory، كاين competitive market، كاين competitive equilibrium، كاين other market structure، كاين factor market، international trade، government intervention، data and economics. يعني راه هادشي اختاروا اللي بغيتو. مثلا حنا غندخلوا المهم خصكم دوزو هادشي كلشي تقراوه باش ممكن انكم تسالوا. يعني خصكم تبداو من اول بارتي تبداو فيها. دونك باغ اكزومبل ندخلوا لهاد هنا preferences consumer theory 1. المهم هنا كتلقاو كيخرج لكم الفيديو. ها هو الفيديو ديال واحد البروف كيشرح لكم، يعني كتصنتوا الفيديو. وهنا كيكون المهم هادشي راه بلونغلي، وهادشي اللي كتسمعوا في الفيديو كتجيو لهنا كتلقاو واحد ليكزامان كي سي ام دي كيسيون تجاوبوا عليهم. المهم راه داكشي اللي كاين في الفيديو ها هما، هادشي راه ديجا عقلتوا عليه. في داكشي ديال لي ميكرو ايكونومي كتجاوبوا، كتبقاو تجاوبوا وكديروا اونغيستري. كتجاوب على شي كيسيون كتجي مثلا and the graph below showing indifference curves for two goods. يعني لي كورب d'aindifference pour ديال دو كورب x and y which indifference curve representing the higher level of total utility. شكون اللي عنده total utility؟ total utility هو هذا سي 3. دونك وكندير سميتر هي بون ريبونس وكندير لها اونغيستري. دونك ها هو هذا الجواب الصحيح. كتختاروا الجواب الصحيح وكدير اونغيستري. دونك اونغيسترا وكتكملوا هادشي وكتكملوا لي بارتي ديالكم. دونك هذا الموقع زوين بزاف. ماشي ليسونسيال انكم كتستافدوا فيه، كيكونوا فيه دي زيكزامان كي سي ام دي ريبونس مزيان ليكم. نتمنى انكم تستافدوا. ان شاء الله نحاول ندير لكم اكزرسيس اخر عفوا موقع اخر باذن الله تعالى. كان معكم الاستاذ كريم.